السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنرحب بكم من جديد على قناة أم رضا. اليوم إن شاء الله غادي نشارك معكم طريقة في تحضير الحامض المصير أو الحامض المخلل، كل واحد باش كيعرفو. أول حاجة كيف ما كتشوفوا معايا، خديت الحامض غسلته مزيان حيت كيكون فيه التراب ونشفتو، ودابا علاش لا، هذا هو الوقت ديال الحامض والحامض موجود الحمد لله. انا تقريبا هنا غادي نستعمل نصف كيلو، وكل واحد وعلى حساب الكميه، ماشي ضروري تاخدي كيلو او لا جوج على داكشي اللي متوفر عندك. اولا كيف ما كتشوفوا معايا انا غادي نشقو بالجوانب بجوج، وكندير ليه علامه زائد في الراس الفوق ديال الحامضه. ما كنقطعوش، كنخلي الحامضه كامله كيف ما كتشوفوا، وحتى الحامض اللي كنشريو مصير ما كيكونش مقطع، كتكون الحبه كامله. ومن الاحسن يكون هذا الحامض الاصفر، ويكون الحامض مازال جديد. غادي نبقى على هاد الطريقه حتى نكمل. ودابا غادي ناخذ قنينه تكون مغسوله مزيان. انا خديت قنينه ديال البلاستيك، من الاحسن تستعملوا القنينه تكون ديال البلاستيك، حيت كيوجد في القرعه البلاستيك بكري، وكيوجد ماشي بحال القرعه الزاج كيتعطل. غادي ناخذ الماء، والماء كيكون فوق الحامض. انا هنا بالعاني خليتكم باش تشوفوا الباكيه ديال الملحه كامله، حيت غادي نستعمل النصف ديال الكميه. ومزيان يكون الماء مالح، حيت هذيك الملوحه ديال الماء هي اللي كتحافظ لينا على الحامض وما كتخليهش يضيع. كنحاول نخلط ديك الملحه مزيان حتى تمزج ليا مع الماء، ويولي الماء مالح تقريبا بحال الملوحه ديال البحر صافي. وكنحاول نستف الحامض مزيان هنا، نحاول نضغط عليه. من الاحسن ما يكونش الفراغ بيناتهم. انا هاد القنينه هزات ليا 4 الوحدات. دابا غادي نزيد تقريبا 3 المعالق كبار ديال زيت نباتيه. من الاحسن زيت نباتيه، حيت زيت الزيتون مع الوقت كيبدل المذاق ديال الحامض. وكذلك غادي ناخذ 3 الوريقات ديال الغار او وريقات سيدنا موسى. وكتبقى مساله اختياريه، كل واحد وشنو كيبغي. كاين اللي بغى يدير هذا اليازير، كاين اللي بغى يدير الثوم، كل واحد وشنو كيبغي. وهنا من الاحسن ديروا البلاستيك عاد تغلقوا القرعه باش ما تعفنش لينا الحامض. والمهم نديروه في مكان يكون دافئ. غنحتفظوا به في مكان مظلم، وضروري القنينه تكون محكمه الغلق. كيف ما كتشوفوا نحاول نمزج هذاك الزيت مع الملح صافي، وكنخليوها في مكان يكون مظلم. والمده اللي كيوجد فيها تقريبا 20 يوم كيكون صالح للاستعمال.
وهذه هي الطريقة اللي بغيت نشارك معكم. كنتمنى تجربوه، وإلا عجبكم ما تنساوش ديروا جيم والاشتراك باش يوصلكم كل جديد. وشكرا.